مريم زيدي طالبة بشعبة الاتصال المؤسساتي تقدم اليوم طريقة جديدة لاكتشاف ذاكرة الأماكن عبر لعبة موجهة للأطفال، والمبادرة انطلقت من الحي المحمدي. الفكرة جات اننا خدمت من le concept des jeux de loi. الدراري الصغار يقدروا يديبلاصاو في دوك الخانات، وفي كل خانه كيلقاو مكان وكيلقاو un petit livret عنده فيه المعلومات على كل مكان ولا كل événement وقع في الحي المحمدي. الهدف من بعد ان هذه اللعبة دي تدخل المدارس وتدخل دور الشباب باش نمسوا اكبر عدد ممكن ديال الشباب ديال الحي المحمدي يعرفوا الحي ديالهم والتاريخ ديالو، وبالتالي ممكن انها دار نسخ لاحياء اخرى باش نعطيو فرصة للشباب في احياء اخرى تا هما انهم تما يعرفوا الحي ديالهم عن طريق هذه اللعبة هذه. حكاية مكان في لعبة، فرصة للأجيال الصاعدة للسفر عبر أزقة وشوارع الحي المحمدي ومعرفة تاريخها عبر معلومات يقدمها المؤطرون. استفدت منها بزاف الحوايج، أنا ما كنتش عارفة شحال من بلاصة ما كنتش عارفة، حتى من لعبت هذه اللعبة عاد استفدت كتار، ما كنتش عارفة زنقة حشاد. أنا كنت في حي محمد وكان ما كنتش عارف شحال من حاجة، مثلا الكاريان centre ما كنتش عارف زنقة 29. أبناء الحي المحمدي منهم من نهل من الفن ومنهم من نهل من ساقية شامة، ناهيك عن وجود مركب رياضي بحجم مجمع العرب الزاولي وأماكن أخرى كثيرة تضرب جذورها في عمق التاريخ.